صباح الفل على متابعين مطبخ تيتا. الأول هنسمي ونصلي على الرسول ونقول بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. دعوة المرضان يا جماعة ودعوة لكل عزيز وغالي فقدناه. تعالوا بقى اما نشوف احنا عملنا ايه في الفيديو ده. الفيديو ده يا جماعة على فكرة فيديو جميل، تعالوا نشوف عملنا فيه ايه. احنا معانا المحشي المشكل الجميل ده، معانا الفلفل الالوان فتحته زي ما انتوا شايفينه كده، وخليت القمع بتاعه فيه زي ما هو عشان لما احشي اغطي بيه تاني. وحشينا وبرده الفلفل الاخضر ده برضو سبت القمع بتاعه فيه. دي بقى اللي اتكسرت مني. هنا بقى يا جماعة الكوسة طبعا قورناها زي ما انتوا شايفين كده، والبتنجان. احنا عملنا حاجة تانية كده يعني، خليكم معايا عشان الحاجة التانية دي مش عارفة ما نفعتش معانا خالص. كده الكوسة قورناها وتحكيها كده من بره تعملي لها المنظر الجميل. والبتنجان برضو بصوا يا جماعة، البتنجان دوت انا مقوراه من بالليل، وبصوا ابيض ازاي من جوه، يعني ما اسمرش. اما بتقوريه من بالليل بيسمر ما اسمرش، وقلبه زي الفل من جوه. كده هنعمل الكوسة والفلفل والبتنجان، ومعانا بقى العصبان بتاعة الخروف. تعالوا اما نشوف حصل ايه فيها وحصل ايه معانا في العصبان بتاعة الخروف دي. بس خليكم معانا خطوة خطوة كده هتشوفوا ايه اللي حصل معانا. كده يا جماعة انا غسلت الرز عشان انا عندي الصلصة كنت عاملاها. غسلنا الرز وهنحط عليه الصلصة، تسمي وتصلي على الرسول كده وتقولي اللهم زد وبارك وتحطي صلصتك. وهنسمي برضو ونصلي على الرسول. دولت يا جماعة حبة دي قرن فلفل، ده قرن فلفل. واللي كانوا اللي انا وريتهم لكم البيت دولت حبهان مطحون، انا كنت حاطه عليه ملح عشان يتفرم كويس في الخلاط. الحبهان المطحون والفلفل، ودولت حبة خضرة. مش هنقول حشائش بقى، هو لازم المحشي يا جماعة هنحط. هو بقى ممكن على نظام الطيبات هعمله لكم بطريقة تانية ان شاء الله، بس مش بنفس الطريقة دي. احنا حاطين هنا ايه الخضره دي يا تيتا؟ انا مش حاطه بقدونس، انا حاطه كزبره وشبت. وحطينا بقى حبه توابل كده زي ما انتم شايفين انت، وتوابلك بقى طبعا للمحشي. انا حطيت حبه بهارات سبعه، البهارات السبعه دي انا اللي عاملاها هنا وكنت حاطه فيها كل حاجه. حطينا بهارات السبعه وحطيت الحبهان المطحون. واللي انا حطيتها دي يا جماعه دي معلقه ليا، دي بقى مش سمنه، دي معلقه ليا. المحشي ده كان طعمه جميل جدا على فكرة. ولا حاطة بقى بابريكا بقى ولا الحاجات اللي بنقعد حطي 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 في توابل. انا ما حطيتش توابل كتير حقيقي. هم حبة بهارات السبعة وحبة كزبرة طبعا ناشفة مطحونة، وحبهان المطحون. بس ما حطيتش اي توابل تانية. وانا يا جماعة من زمان من قبل النظام كنت اقول لكم ما تكتروش التوابل، عشان التوابل دي كانت معدتي تعبتني جدا من كام سنة يعني، ورحت الدكتور. هم برضو عارفين كل حاجة بس ما بيقولوش. قال لي خلي بالك من التوابل، ما تحطيش توابل كتير عشان التوابل بتتعب المعدة. فانا كنت من قبل النظام بكتير وانا اقول لكم ما تكتروش في التوابل عشان المعدة. فاحنا كده حطينا كل حاجة على المحشي الجميل بتاعنا ده، وقلبته زي ما انتم شايفين كده. على فكرة هو احمر خالص، بس ساعات الكاميرا كده بتيجي مش مظبوطة يعني، في مكان مش مظبوط فبتظلم اللون. هو الرز فيه الصلصة بتاعته يعني كويسة وكان احمر وحلو. يلا بقى نحشي المحشي ده، واما نيجي بقى عند عصبان الخروف هتشوفوا ايه اللي حصل معانا. ما تنسوش اللايك يا حبايب قلبي تيتا، ما تنسوش اللايك ترفعوا بيه الفيديو. هنا بقى يا جماعة تسيبوا عقلة كده، يعني ما تملوش المحشي على الآخر. إن كان كرنب إن كان كوسة إن كان أي حاجة، لازم تسيبي عقلة صباع كده. فلما يستوي كده وتيجي تاكليه ما تبقاش الواحدة محشية رز، تبقى البتنجانة كده طعمها حلو انت بتاكليها، ما تبقاش مليانة رز. وبرده الكوسة كذلك الأمر. يعني تسيبي قيمة عقلة صباع كده، ما تمليش الحاجة على الآخر.
وكل حاجة برضه يا جماعة بيبقى لها طعم. عارفين لما بتبقي مالية البتنجانية على الآخر، بتبقي معملة تاكلي في رز ما بيبقاش طعم حتى، ما بتبقيش حاسة بطعم البتنجانة. إنما ما بتسيبي يعني عقلة صباع كده وتستوي وتيجي تاكليها، بتبقى الرز يعني مش مليانة ومتكوكة كده رز، فبتحسي بطعم الكوسة، تحسي بطعم البتنجان. بيبقى يعني الحاجة لما بتظبطيها بتطلع حلوة. هنا بقول لكم اهيت معلقه ليا انا حطيتها، الليا دي يا جماعه انا مسيحاها، حطيت معلقه ليا منها، كانت مخليه المحشي طعمه تحفه حقيقي يعني. انتي تظبطي الحاجه وتعملي الحاجه بمزاج، الحاجه هتطلع معاكي جميله جدا. وتشيلي، شوف انا بوريها لكم ازاي، بقول لكم يعني هي مش مليانه قوي كده. ايه انتي بتجيبي ايه يا تيتا؟ بتعملي ايه يا تيتا؟ بعدتي بعيد كده، بتجيبي ايه ولا بتعملي ايه يا تيتا؟ كده برضو يا جماعة، شفتوا زي ما انا ما قلت لكم، انا سايبة القمع بتاعه فيه عشان اغطيه بيه، برضو ما تملهوش قوي. هو لما بيستوي يا جماعة الرز بيزيد فيه زي ما انتم شايفين كده. وشطارتك بقى ان القمع ما يتقطعش منك زي ما اتقطع مني كده في الفلفلايه الحمراء دي. انما دي انا خليت بالي فما اتقطعتش مني، تروحي مغطية بيها كده، فالرز وهي بتغلي الرز ما يطلعش بره. بصوا دي اتقطعت مني. ان شاء الله باذن الله اللي هو محشي الطيبات ده بقى انا هعمله لكم زي ما انتم شايفين كده، وتروحي مغطياها تقوم لما تستوي تبقى زي ما هي كده، والرز ما يطلعش منها بره. خلي بالك وانتي بتحشي الحاجة ما تخليش من بره رز خالص، عشان لما الحاجة تستوي ما تبقاش الرز ده، يعني ما يبقاش الرز واخد طبقة كده من على وش الحلة. اي بتنجان كوسة اي حاجة تنضفيها كده من الرز كده. بقى احنا حشينا دول زي ما انتم شايفين كده، هنكمل حشو وهنرجع بقى تاني نشوف العصبان بتاعت الخروف دي حصل ايه معانا في عصبان الخروف ده، زي ما انتم شايفين كده، وهنكمل حشو. اظن كلنا متفقين محدش لو هناكل محشي كل يوم محدش بيزهق من المحشي، صح ولا لا؟ صح يا تيتا. بصوا بقى يا جماعة، العزبان بقى اللي هي بتاعة الخروف الصغيرة دي أنا بقلبها وقلبها معاكم قبل كده، بس كان من السنة اللي فاتت بقى. قلبها وبحكها، انتوا رخرين بتبقى عاملة زي ورقة البفرة، فاهميني؟ ده يا جماعة أنا حشيته أنا عندي مقوار صغن، عندي قمع صغير قوي، بس القمع ده عند عمرو، انا كنت عامله بيه وسبته هناك. القمع اللي هنا كان كبير، جيت البسه للعصبان الخروف ده، ما لبسش عصبان الخروف، كان صغير والقمع اللي عندي كبير. فانا ما عملتش كتير، بقيت ساندة كده بايدي، يعني ماسكاها كده فتحها حته وسندها بايدي. عملت كام واحده كده وشلت الباقي، قلت عبال ما اجيب القمع الصغير اللي عند عمرو. اللي عند عمرو قمع صغير جدا وجميل، وتعرفي تحشي بيه عصبان الخروف ده. ان شاء الله الباقي بقى هنحشيه مع بعضنا بالقمع الصغير اللي عند عمرو. هنا بقى احنا جبنا الصينيه الحلوه دي، رصينا فيها المحشي زي ما انتم شايفين كده، وحطيت له الشوربه، وحطيناه على النار، خد غلوه زي ما انتم شايفين كده، وهنشيله نحطه في الفرن. واما تطلع الصينيه الجميله دي بقى، هتشوفوا المحشي الجميل اللي يفتح النفس ده. دي يا جماعه شوربه مش ميه، بتخلي طعم المحشي جميل الشوربه. كده يا حبايبي انا شلته حطيته في الفرن، بس انا ما رضيتش انشف الصينيه عشان البتنجان الجلده بتاعته بتنشف، فالحاج ما بيقدرش يدغدغها، بتبقى ناشفه مجلدنه كده في بقه لما لما بحمره في الفرن. انما احنا يعني انا وعمرو بناكله حلو، انما انا ما رضيتش انشفها في الفرن قوي الصينيه، حطيتها نشفت كده وشلتها. ايه رايكم بقى في الجمال والصينيه الجميله والعصبان اللي دوخني النهارده ده؟ العصبان ده يا جماعة عندي مقوار صغير جدا، كنت أنا جايبة، بصوا بقى الجمال ده، البهريس الجميلة دي بقى. عارفين لو عيش ناشف هاكل البهريس الجميلة دي بالعيش الناشف، حد بيعمل كده؟ لا تيتا بس. البهريس اللي بتبقى طالعة من المحشي دي أحبها جدا يا جماعة. بصوا الصينية ما اتحرقتش في الفرن وجميلة ازاي.
القمع بقى يا جماعة الصغير ده، أنا كنت رحت أشتري قمع صغير، قال لي لا ده التلاتة في قلب بعضهم، الكبير قوي والصغير والأصغر خالص. الأصغر ده بقى خالص هو اللي بينفعني في محشي العصبان اللي هي بتاعت الخروف ده، أعزكم الله. فانا ان شاء الله شلته كله، لما اجي بقى احشيه ممكن ابقى احشيه عند عمرو ان شاء الله. لو جبت المقور القمع هحشيه عندي هنا وهتشوفوه. لو عند عمرو برضو ان شاء الله اعمله وهتشوفوه، وهننضفه برضو مع بعضينا ان شاء الله. وهتشوفوا انا بقلبه ازاي العصبان ده، انا بقلبه. احنا هنعمل فيديو مخصوص عشان ما ياخدش وقت الحاجة معانا. الحاجة بتاخد وقت والناس بتزهق من الفيديو الكبير الطويل. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ فاحنا هنعمل تنظيفه في يوم، وهنحشيه سوا مع بعض في يوم، العصبان اللي هو بتاع الخروف ده ان شاء الله. ايه رأيكم في الصينية الجميلة دي؟ تستاهل اللايك حبايبي ولا لأ؟ صحة وألف هنا على اللي شاف وعلى اللي هياكل، وسلام عليكم.